تالت سبب معانا هو دخول كمية قليلة من الهواء لغرف الحريق، وده بسبب سدد في فلتر الهواء أو تسريب هواء من تلاجة المانيفولد، لأن الهواء بيدخل جوه تلاجة المانيفولد أو مجمع السحب في صورة هواء مضغوط، فلو حصل أي تسريب الهواء هيفقد خاصية الضغط اللي بيدخل بيها جوه المانيفولد، وقتها مش هيدخل بكميات كافية للمحرك. السبب الرابع معانا لما يكون عندك مشكلة في توقيت فتح وغلق الصمامات، يعني لما يكون حاصل حريق داخل غرفة السلندر المفروض الصمامات الاتنين يكونوا قافلين، صمام سحب الهواء وصمام خروج العادم، فلو توقيت غلق الصمامات مش مظبوط وفي أي صمام فاتح في الوقت اللي بيحصل فيه الحريق، في جزء كبير من القدرة اللي بتتولد نتيجة الحريق هتهرب وتخرج خارج غرفة السلندر، وده هيكون بسبب مشكلة في حساس الكامة أو حساس الكرنك أو العربية خلف تقسيمة. السبب الخامس